إذن السلام عليكم. في هاد لا فيديو جديدة اللي غادي نحاول نخدم فيها ان كا اللي هو ساهل شوية، ولكن لوبجيكتيف ديالو هو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. لو كا غادي تلقاوه في ديسكريبسيون، غادي نلوحو ضروري باش تيليشارجيوه اولا تتبعو منه. بيان، دابا غادي نقرا ليكزارسيس اللي هو ان اكزامان. قالك اون انتربريز فابريك دو برودوي ا اي بي. الوغ انا اول حاجة في الخدمة ديالي خصني نقرا ليكزارسيس مزيان لدرجة انني خصني نفليه. إذا كتصاوب دو برودوي A et B. Alors voilà le produit A et le produit B. كنحطهم لتحت. أنا غادي نشيماتيزي دابا ليكزارسيس. أول حاجة كنبدا بها هي الشيما، عاد غادي ندوز للطابلو. مزيان. À partir de deux matières premières. Alors les deux matières premières X et Y. قالك les produits A et B, les produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production. إذا كيصاوبوهم هاد A و B. إذا هاد A و B كيصاوبوهم في un même centre de production. يعني هذا هو لو سونتر. كاينه بلاصه وحده فين كيتصاوب، كتخشي X و Y وكتصاوب منها A et B. اولا ما عرفتش شنو كتخشي. المهم انا يلاه كي كنقرا. Il faut 1 kg de X et autant Y pour produire une unité A. قال لك باش نصاوب A وحده كنستهلك X زائد Y. كيلو من X و كيلو من Y. إذا pour produire X واحد، يعني باش نلقى واحد X كناخدو واحد كيلو. باش نصاوبو A كنصاوبو واحد كيلو من X et زائد واحد كيلو من Y. هادي باش نصاوبو A. من وراها قال لك la production d'une unité B nécessite les mêmes quantités de la matière X et Y. يعني باش نصاوب B حتى هي خاصني واحد كيلو من X et اولا بلس واحد كيلو من Y. فوالا، يعني هادي هي لا كونسوماسيون اللي عندي. الوغ كيف ما كتلاحظوا انايا الشيما راه كنكتب اي حاجه عندها علاقه مع A كنكتبها في هاد البلاصه هادي، واي حاجه عندها علاقه مع B كنكتبها في هاد البلاصه هادي. مزيان. Pour le mois mai, les renseignements suivants relatifs aux opérations effectuées vous sont communiqués. دابا الاخوان انا راه كنقرا وكنشيماتيزي حيت هادشي راه درتو قبل، يعني انا خرجت هادشي باش ما يطولش، باش لا فيديو ما تطولش. اول حاجه قال لك ستوك انيسيو، يعني كان عندنا ستوك انيسيال ديال اكس اللي كيسوا ستوك انيسيال اللي هو 45000 كيلو و ب 36 درهم الكيلو. وقال لك ان ستوك انيسيال ديال ايكغيك اللي هو 66000 كيلو ب 69 درهم الكيلو. اذا لاحظتوا اكس كنكتبهم من هنا، ايكغيك من هنا. مزيان. من ورا قال لك ستوك انيسيال دو ا لو فوالا اللي هو 6750 اونيتي ولا 6500 6750 ا ب 150 درهم لونيتي. وستوك انيسيال ديال بي اللي هو 11500 حبه ديال بي ب 141 درهم لونيتي. مزيان. لي زاشا دو ماتيغ بروميير، انا كنعرف انني انا ديما كنشري غير لا ماتيغ بروميير. فوالا لاشا قال لك شرينا 30000 كيلو دو اكس ب 29 درهم فاصلة 5 درهم للكيلو، و 22000 كيلو ديال ايكغيك ب 47 درهم فاصلة 5 للكيلو. بيان. قال لك اسيدي لا برودكسيون صوبت 27000 ا وصوبت 46000 بي. مزيان. انا كنكمل القرايه. من ورا لا برودكسيون كاين شارج دو ريبارتيسيون طابلو دو ريبارتيسيون شارج انديريكت. بلاتي ما نشوفوش دابا، نكمل الشيما ديالي. اخر حاجه قال لك لي فونت. الوغ لي فونت ا بعت 25000 ا وكل وحده بعتها ب 200 درهم، وبعت 40000 من بي وكل وحده بعتها ب 220 درهم. حتى لهنايا صوبت الشيما. اشنو بقى ليا؟ بقات ليا لا كونسوماسيون. شحال غادي نكونسومي من اكس ومن ايغريك باش نصاوب ا، شحال غادي نكونسومي من اكس و ايغريك باش نصاوب بي. كنعرف ان واحد ا كتساوي واحد كيلو
إكس زائد 1 كيلو إكغيك. إذا أنا بغيت نصاوب 27,000 من أ، شحال غادي نستهلك من إكس اللي هي 27,000 إكس زائد 27,000 إكغيك. فوالا لا كونسوماسيون، يعني لا كونسوماسيون هي اللي غادا تدخل للبرودكسيون. ألوغ غادي ندخل 27,000 إكس و 27,000 إكغيك لهنا باش يخرج ليا 27,000 أ. وباش نصاوب بي كنستهلك كيلو من إكس و كيلو من إكغيك. إذا أنا شحال من بي خصني نصاوب؟ 46,000 برودوي فيني سميتو بي. الوغ شحال غنكونسومي من اكس؟ غنكونسومي 46,000 وغادي نكونسومي 46,000 من اكغيك. الوغ هاد 46,000 من اكس زائد 47,000 من اكغيك غادي نخشيها في هاد لو سونتر دو برودكسيون وغادا تعطيني 46,000 بي. مهمة لا كونسوماسيون الإخوان. هنا ما عطاونيش دي زانفورماسيون كونسيرنون لا مان دوفر، يعني الخدامة شحال كيتخلصوا. إذا ما عنديش هاد المعلومة حتى لهنا ساليت للشيما ديالي. دابا غادي ندوز طابلو د ريبارتيسيون تشارج انديريكت. انا راه حاولت نرسمو هنايا، يعني حاول انك تبع غير هنا ماشي مشكل. انت كتخدم هنا اون ميم طون الشيما قدامك، حيت ضروري الاجوبه غادي نلقاهم دابا غير هنا. دابا ليكزارسيس ما عندي ما ندير به دابا، صافي ليكزارسيس انا سالا بالنسبه ليا، يعني صافي قريب نخرج وقريب نسالي. الوغ اول حاجه خصني نلقى لي دو زانكوني، هما هادو اللي هو بيرسونيل و ادمينستراسيون. انا علاش خصني نلقاهم؟ باش هنا تخرج ليا زيرو في توتال د ريبارتيسيون سكوندير، تخرج ليا زيرو. اول حاجه بعدا نوريك كيفاش كنلقاهم. عاد ديك الساعه ندوزو لداكشي. اخوان دابا بالنسبه للطريقه كيفاش غادي نخرج هادشي كتبقى عاديه كل طريقته، ولكن انا كنحاول انني كيف كنقول ندوي باللغه ديال الزنقه، يعني بنادم خصو يفهم من الاخر. حيت انا كنعرف الاغلبيه 99% الناس اللي كيتفرجوا في لي فيديو ولا اللي كيبغيو يدوزوا امتحانات ولا هادي كيقرا باش يدوز الامتحان، هو باغي ينجح في داك الامتحان. عاد من ورا الامتحان يبغي يعرف كيفاش درنا لهادي، منين جبناها، شنو علاش بالضبط درناه هنايا وهادي مزيان. دابا انا خصني نابليكي النظمه ديالي. عندي بيرسونيل ادمينستراسيون لي سونتر اوكسيليير هما اللي كنخدمهم دابا. عندي لي سونتر اوكسيليير ولي سونتر برينسيبو هادو من بعد هادو بوحدهم. هادو دابا انا كنهبط من بيرسونيل خصني نمشي لعند ادمينستراسيون، ومن ادمينستراسيون كنهبط خصني نمشي عند بيرسونيل. الوغ يعني خصني نلقى بي بدلالة ا و ا بدلالة بي. نبدا ببيرسونيل وانا هابط شنو مع من تلاقيت مع 73,000. الوغ هيا بي تتساوي 73,000 زائد فين قلت لكم خصني نمشي عمر بيرسونيل. كتمشي عند بيرسونيل كتمشي عند العكس ديالها. اذا بيرسونيل وانا هابط لقيت 73,000 ها هي، زائد نزيد هابط وندور على ادمينستراسيون معايش غنتلاقى مع 20% مناش من ا. الوغ 20% ا. ودابا بغيت نلقى ا بدلالة بي، يعني ا غادي نتم هابط غادي نلقى 404 و 300 زائد نهبط باش ندور على بيرسونيل، وانا غادي نهبط غادي نلقى 10% ونبقى غادي البيرسونيل، يعني 10% من بي. انا ديما كنقول لك هبط ودور على اليسار، غير هي بي ما تهبطش عند بي، تهبط عند العكس ديالها. ما تهبطش عند تهبط عند العكس ديالها. ديما هبط ودور على اليسار. الوغ دابا خصني نلقى بي ولا نخدم انا بي تساوي 73,000 زائد 20% كتساوي 0.2 و غادي نعوضها بهادي. اذا هي 404,300 زائد 10% هي 0.1 بي. إذا عندي معادلة ندير النشر. بي تساوي 73,000 زائد نضرب هذا في هذا هي 860 زائد 0.2 في 0.1 بي هي 0.02 بي. إذا هاد بي هادي نديها عند صاحبتها اللي كتساوي بي ناقص 0.02 بي، ونجمع أنا هاد الجوج هادو زائد 73 هي 1.53860. نتأكد من هادي واش عندي داكشي مقاد بيان. إذا هنا عندي واحد العامل مشترك اللي هو بي تساوي 1 ناقص 0.02
حيت عملت ببي، واحد ناقص 0.02 هي 0.98 بي، وإلا بغيت بي كنعرف أن هنا كاين الضرب وغادي يمشي ليه غيولي بقسمة، غادي يخرج ليا بي إيكال 157,000. دابا نلقى أ، إذا أ تساوي 404,300 زائد 0.1 اللي هي هادي فوا بي، إذا بي لقيتها هي 157,000. ألوغ أ اش كتساوي ليا، ندير هادشي بكالكول، كتساوي 420,000. إذا أنا لقيت أ و بي، غادي نطلع دابا غادي نكتبهم بلو سين موان. إذا بي كتساوي 157,000، إذا ناقص 157,000، و أ تساوي 420,000. إذا علاش كنكتبهم بالمواه؟ باش هنا الخارج ديال هنا يخرج ليا زيرو. علاش؟ كيفاش؟ من بعد هداك الشي كيسيون ديال التيوري. المهم نتا ديما النظمة فاش يخرج لك العدد حطو بالمواه. مزيان، دابا هاد العدد هذا ديال 157,000 خصني نفرقو على هاد لي بورسونطاج. قلت 157,000 ماشي ناقص، حيت هاد ناقص هادي راه كتكون ديما هنايا، هي اللي كتكون، يعني هادي هي راها فورمول، يعني راه واحد القاعدة، أنا واحد الخاصية. إذا 157,000 فوا 10 على 100 هي 15,700، و 157,000 فوا 30 على 100 هي 47,100. كذلك هنا 157,000 فوا 30 على 100 هي 47,100، و تا هنا 47,100. دابا بي هادي خصني نفرقها على هاد لي بورسونطاج. 420,000 مضروبة في 20 مقسومة على 100 هي 84,000. هادي هي 42,000 فوا 40%، 168,000، و فوا 30 هي 126,000. مزيان، دابا انايا الغرض ديالي ان هنا تخرج زيرو. كيفاش؟ هادي سميتها توتال د ريبارتيسيون سكوندير. شنو كتساوي توتال د ريبارتيسيون سكوندير؟ كتساوي توتال د ريبارتيسيون بريمير اللي هي هادي زائد بي زائد أ، يعني كنجمع هاد الثلاثة هادو. إذا أنا فاش كنقول لك هذه هي القاعدة، يعني 73,000 زائد ناقص 157,000 زائد 84,000 خصها تخرج ليا زيرو. إذا 73,000 زائد، ونحل القوس ندير ناقص، زائد 84,000 خرجت ليا زيرو. إذا هادي صحيح، كذلك هادي حتى هي راه صحيح. ونكمل دابا نجمع هادو، حيت هادو مفيهمش لو سين ديال الموا. هنايا 806,000 جوج واحد 5,800. دابا ليكزرسيس مبقى عندي ما ندير بيه. دابا داكشي اللي في ليكزرسيس اللي هاديك الورقة اللي كتعطاك ولا داكشي اللي كتخدم عندك ما دير بيه، حيت صافي شيماتيزيتيه نتايا، درتي ليه واحد الشامة وسفاريتيها معاه. دابا خصك تجاوب غير على الأسئلة. معرفتش هاد الحساب هدا واش عندي هو هداك. المهم، اذا انا حاولت انني نخرج توتال د ريبارتيسيون سكوندير. دابا المطلوب منا ان هنا راه ما كيكون والو،
حيت هاد الطابلو هذا حنا مكيكون حتى شي حاجة. دابا اللي مطلوب منا هو نعمر هاد لو نومبر. دابا باش نعمر هاد لو نومبر غادي نعمرو ب لا ناتور. هنا عندي لابروفيزيونمون. كتجي كتقرا لا ناتور دونيتي دوفر، قالك 1 كيلوغرام دو ماتيير اشوتي. ركز مزيان، قالك 1 كيلوغرام دو ماتيير اشوتي، يعني شحال شريتي من كيلو ديال هاد لا ماتيير. دابا الواعرة هنا عندنا دو ماتيير، عندنا اكس و ايكغيك. هو راه معطاكش، ما بريسيزاش لك اين ماتيير، واش اكس ولا ايكغيك. الوغ ملي ما كيبريسيزيش لك كتجمعهم بجوج. قالك شحال من كيلو شريتي دو ماتيير بروميير، يعني هو بغا 1 كيلو. يعني بحال هو قال لك انا غادي نعطيك ميكات، وكل ميكا حط فيها كيلو فقط. اذا شحال من كيلو شريتيه؟ شريت 30,000 من اكس و 22,000 من إيكغيك. هو بغا غير الكيلو، شحال من كيلو؟ يعني 30,000 زائد 22,000 هي 52,000 الإخوان. دابا هنا قالك بغا داكشي بالكيلو، تخيل معايا، قالك بغا شحال من 10 كيلو دو ماتيير اشوتي. دابا ملي كيقولك 10 كيلو، هنا فين خصك تركز مزيان. يعني هو بحال عطاك واحد الخنشة، وهاديك الخنشة كتهز 10 كيلو، وقال لك شحال من 10 كيلو شريتي ديال هادوك لي ماتيير بجوج. انا عارف انني شريت 30,000 كيلو من هنا و 22,000 كيلو، يعني في المجموع ديالها 52,000 كيلو. ولكن هو بغى شحال من 10 كيلو في هاد 52,000. يعني انت هاديك 52,000 شنو خصك دير لها؟ خصك تقسمها على 10 وتحط عليه هي 5,200. يعني بالعرض اللي هنا يعطيك 1 كيلو، قال بغا هو 10 كيلو، يعني شحال كنتي غتحط ليه في لو نومبر؟ كنتي غتحط ليه 5,200. مزيان. السؤال الثاني اولا لا ناتور الثانيه كيقول لك 1 درهم داشا، يعني بغا داك الشيء بالدرهم، بغاه بالمية درهم. حنا نديرو 100 درهم. 100 درهم كتكون ساهله، اولا كتكون فيها لي نيميرو قلال يعني. قال لك شحال شريتي، بشحال شريتي داك الشيء، ولكن الثمن ديالو عطيه لينا بالمية درهم. انت شنو كدير؟ كتجي هنا وكتحسب ليا لو مونطون غلوبال ديال اكس اللي هو 30,000 مضروبة في 26.5 هي 795,000، وكتحسب ليا ديال إيكغيك اللي هو 22,000 مضروبة في 4.5 اللي هي 1,045,500، وكتجمعهم بلوس 795,000 هي خرجات 1,840,000. دابا هذا هو الثمن اللي شريتي به انت اكس و ايكغيك. غير هو اشنو بغا منك؟ بغا هذاك الثمن بغاه بالمية درهم. هو قال لك هاد الثمن هذا شحال فيه من 100 درهم. اذا شنو خصك دير نتايا؟ خاصك تشد هذا تقسمو على 100. اذا الجواب كيفاش تجاوب؟ الجواب هو 30,000 مضروبة في 26.5 بين قوسين زائد 22,000 مضروبة في 47.5، وكل شيء غادي تقسمو على 100. علاش قسمنا على 100؟ حيت هو بغا بالمية درهم. كون بغا غير بدرهم واحد غادي تقسم على درهم واحد. كون بغا ب10 دراهم تقسم على 10. كون بغا 1000 تقسم على 1000، وغادا بحال ماك. مزيان. دابا انا جاوبت على السؤال اللي بغا، وندوز للسؤال الثاني. قال لك اون اونيتي برودويت، يعني شحال من حبة صوبتي. وحنا شنو كنصوبو اي ا اي بي. هو بغا يقول بغا شحال من اونيتي غادي تصاوب. انا غادي نصاوب 27,000 من ا، وغادي نصاوب 46,000 من بي. اذا في المجموع شحال؟ علاش؟ حيت هو الا با بريسيزي واش ا اولا بي. اذا ملي ما كيبريسيزيش خصك تحطهم بجوج. اذا عندي 27,000 زائد 46,000 هي 73,000. مزيان.
بعض المرات يقدر يجي عندك هنا ويقول لك ماتيير، يقول لك ماتيير مثلا كونسومي، شحال من ماتيير كونسوميتي، ولكن ما قالش لك واش اكس او لا ايغريك، قال لك غير شحال من ماتيير كونسوميتي. الوغ انت كتمشي لا كونسوماسيون وكتجمع هادو بجوج وكتزيد عليهم هادو بجوج. علاش؟ حيت هو ما بريسيزاش لك واش اكس ولا ايغريك. الا قال لك اكس بغا هو اكس، اذا شحال كونسوميتي 27000 من اكس وكونسوميتي 46000 من اكس، اذا هادي زائد هادي، اذا 73. وإلا بغا إيكغيك تا هي راه 73,000 اللي كنتي غادي تحط هنايا. غير هو هنا أنا قلتلك ماتيير كونسومي صافي، شحال كونسوميتي ديال لا ماتيير بروميير، ما بغيتش نعرف أنا واش إكس ولا إيكغيك بجوج. يعني هاد 27,000 زايد 27,000 و 46,000 زايد 46,000 هي اللي غادي تحط ليه هنا، هي 146,000 كيلو دو ماتيير بروميير كونسومي. مزيان، انا كنعطيك بزاف ديال الحالات. يعني شنو يقدر يكتب لك في لا ناتور؟ هنا قال لك اونيتي فوندو، يعني شحال من حبه بعتي. اونيتي، شحال من اونيتي وحده بعتي. غادي تجي لي فونت، غادي تلقى انك بعتي 25,000 اونيتي دو ا و 40,000 اونيتي دو بي. الوغ هو الا با بريسيزي واش ا ولا بي، هو قال لك غير شحال من اونيتي بعتي صافي. اذا 25,000 زائد 40,000 هي 65,000. دابا هنا بعض المرات اغلبيه ديال الامر كيجي عندك كيقول لك 100 درهم دو فونت، اولا كيقول لك 100 درهم دو شيفر دافير. كنعرف انا شيفر دافير راه هما لي فونت. اذا هنايا كيفاش غادي تخدمها؟ غادي تخدمها بحال هاد 100 درهم داشا، غير هي الفونت. قال لك هذاك الشيء اللي بعتيه انا بغيت الثمن ديالو ب 100 درهم. يعني غيقولها لك هنا في لا ناتور دي نوت دوفر ديال الديستريبيسيون. اذا انت غادي تجي وغادي دير 25,000 فوا 200 ديال ا زائد 40,000 فوا 220 درهم ديال بي. وعلاش غادي تقسمها؟ غتقسمها على 100 درهم. علاش؟ حيت هو بغا داك الثمن اللي بعتي به بغاه ب 100 درهم. بحال انا عطيتك 5000 درهم وقلت لك بغيتها بال 100 درهم، شحال فيها من 100 درهم؟ اذا 5000 غادي تقسمها على 100 عادي. اذا حتى لهنايا كنكون ساليت انا الطابلو دو ريبارتيسيون تشارج انديريكت. شنو بقى لي اخر حاجه ندير؟ وهو نحسب لو كو دونيتي دوفر. لو كو دونيتي دوفر شنو كيساوي؟ كيساوي تي ار اس، يعني توتال د ريبارتيسيون سكوندير اللي كنا خرجنا هما هادو، مقسوم على لو نومبر دونيتي دوفر اللي هما هادو اللي كنت كنخرج فيهم دابا. الوغ انا غادي نشد 806 مقسومة على 52,000 تعطيني 15.5. اغلبيه ديال الامتحانات ديال الاناليتيك كتخرج لك الفاصله مضبوطه الاخوان. الا ما خرجتش لك الفاصله مضبوطه عرف راسك راك زبلتيها. 333 واحد 4 3 9. سينو الا ما خرجتش لك فاصله مضبوطه حاول تسول البروف، قول لي واو الساد، قول لي واش الفاصله واش غادي تخرج مضبوطه ولا لا. الا قال لك لا قول لي شحال من رقم ناخذ ورا الفاصله. اما الناس ديال البكالوريا الا خرجات لك شي فاصله ماشي تالهي عرف راسك راك غادي في الخسرانه حمادي. اذا خصها تخرج لك مقاده. اذا حتى لهنا سالي طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، وغادي ندوز لو كو داشا ديال كل ماتيير بروميير، وندوز لانفونتير وكود برودكسيون اتسيتيرا. حتى لهنا هذه هي لا فيديو اللي كنت قلت لكم ديال طابلو دو ريبارتيسيون شارج انديريكت، ومن وراها غادي نكملو لو كو داشا ديالو، لانفونتير بيرمانون ديالو اتسيتيرا. الله يعاونكم.